ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا يا شيخ، أحسنت يا شيخ، جزاك الله أحسن الجزاء. ما شاء الله. ما شاء الله. مرحبا مرحبا يا شيخ. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما شاء الله ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. لله التكبير لله التكبير لله التكبير. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما شاء الله ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. الله أكبر الله أكبر. نزلا من غفور رحيم. الله أكبر الله أكبر. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. ما شاء الله. نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. ما شاء الله. ومن أحسن قولا
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. الله أكبر. الله أكبر. دعا إلى الله وعمل صالحا. ما شاء الله. دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لله تعقبين. لله تعقبين. لله تعقبين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ما شاء الله. ادفع بالتي هي أحسن. الله أكبر. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. الله أكبر. الله أكبر. আগে সাউন্ড নাই, আগে সুন্দর ছিল, খুব সুন্দর ছিল আগে। ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر.
مرحبا مرحبا يا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ما شاء الله ما شاء الله وما يلقاها إلا الذين صبروا. ما شاء الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. لله التكبير لله التكبير لله التكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله الله لإيلاف قريش إيلافهم ما شاء الله. رحلة الشتاء والصيف. لله التكبير لله التكبير. فليعبدوا رب هذا البيت. الله أكبر. فليعبدوا رب هذا البيت. الله أكبر. رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. الله أكبر. الله أكبر. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الله أكبر. رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. الله أكبر. الذي أطعمهم من جوع. الذي أطعمهم من جوع
صدق الله العلي العظيم.